السلام عليكم. بالنسبة للفضيحة اللي راهي دايرة ضجة على مواقع التواصل الاجتماعي، واللي كان البطل نتاعها وزير الخارجية نتاع المروك ناصر بوريطة، مقص الذهبي، أسد الدبلوماسية. شدني الطمع وبغيت نكون أول المتقدمين لخطبة بنتك غيتاريم على سنة الله ورسوله، والمدونة تاع الأسرة الجديدة اللي درتوها انت والملك نتاع المروك، وراني قابل بها. بغيت نطلب يدها، ماشي غير يدها، بغيت نطلبها هي complet بها، بالاموال اللي راك سارقها، بالعقارات، بالشركة اللي راك كاتبها على اسمها، والتي يقدر راس مالها ب 207 مليون درهم، ما يعادل 20 مليون دولار. اسم الشركة بالروميه، اسمح لي ما نعرفش نهضر بالروميه مليح، بصح الا مديت لي البنت دوك نشري القاموس ونتعلم نهضر بالروميه. اسم الشركة يسميوها امكان واتر فرونت. هكايا كان سيبي بوريطة الناصر، هو ما يلبسش لاكوست، يلبس ال costume، بصح يعرف يخون الدراهم تاع السكان. ما نزيدش نهضر على السكان الحوز، غير مدها لي، ماذا بيا انا تزيدهم في الدراهم. والاضحية تاني ما نزيدش نهضر عليها، ما نزيدش نعاير العياشه. دير لهم البروسيات 5000 درهم، وزيد لم الدراهم ودير الشركات واكتبهم على غيتا، غيتا زوجتي المستقبلية ان شاء الله. واذا تفاهمنا وقبلت بالعرض نتاعي، نهضر مع عمي تبون وعمي شنقريحه يجيو يخطبوها من عندكم بصفة رسميه، وبالمقابل ندير لها مهر شباب، نفتحوا لكم الحدود اللي راك تضل تنبح عليها، ونسهلوا لك عملية ادخال المخدرات والجواسيس بلا ما تضل تحفر الانفاق وتتآمر مع الامارات ومع اليهود. يا وحد اليهودي ناصر بوريطه، اسد الدبلوماسيه، يخون هو بال costume. انا كي كنت نسمع la voix نتاعك كنت نشوف فيك الحياء، انا قلت هذا impossible حتى لا يقدر يمارس العادة السريه، يحشم حتى مروحة. النص تاع المروك ديتها، المروك درت لها كي الكاس تاع ال jus وركبت لها الباي وقعدت تسب، كل شيء ديته. غيتا بصحتك غيتا.